لا تعتقد أن الدنيا تصفو لك من غير مرض، من غير قدر، من غير موت، من غير مصيبة. لا تعتقد. الدنيا دار كدر، وبذلك جرى القدر. الله لا يرضى الدنيا جزاء لعباده، فكيف تصفو لهم؟ إذن واجب عليك أن توطن نفسك وإيمانك، أن ترضى وتسلم بما قضى الله، لأن قضاء الله نازل. ما الذي يجب عليه كعبد مؤمن إذا نزلت علي مصيبة؟ هل أقف ساكتا صامتا عاجزا لا أفعل شيئا؟ لا. ولماذا صب الله علي المصيبة صبا؟ صل على رسول الله. أخرج البيهقي في شعب الإيمان عن أبي هريرة قال قال رسول الله: إن الله عز وجل إذا أحب عبدا ماذا؟ ابتلاه ليسمع صوته، لأن المبتلى يتعبد إلى ربه بعبودية التضرع إلى الله رب العالمين. أنت معافى، أنت غني، أنت ليس عندك مشاكل، لما تدعو ربك؟ أما إذا حلت بك مصيبة تضرعت إلى من؟ رب العالمين، فعبدت الله بعبودية التضرع لله تبارك وتعالى. إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. لما يا رسول الله؟ ليسمع صوته. قال المنوي رحمه الله تعالى: فإذا دعا العبد ربه عند نزول المصيبة قالت الملائكة: يا رب، صوت معروف، هذا عبد عابد داع تال لكتابك مسبح لك يحمدك يا رب، صوت معروف. وقال جبريل: يا رب، اقضي حاجة عبدك فلان الذي أصبته بمصيبة. فيقول الله تعالى: دعوا عبدي فإني أحب أن أسمع صوته. من الذي يحب هنا؟ رب العالمين. يسمع صوت من؟ صوتك أنت. من تكون في دنيا ملك الملوك رب العالمين، مالك الملك والملكوت؟ من تكون حتى يحب ربك أن يسمع صوتك أنت وأنت لا شيء؟ استحضر عظمة هذا الموقف وجلال هذا المقام. يحب الله في عليائه الذي استوى على عرشه فوق سماواته السبع، الذي خلق الخلق، يسمع صوتي أنا. حملة عرش ربك 8، قدم الواحد منهم في الأرض السابعة، وقرنه فوق السماء السابعة، يحمل عرش الرحمن. المسيرة من شحمة أذنه إلى كتفه 700 عام. جبريل الذي خلقه الله رب العالمين له 600 جناح. لو شرع جناحا واحدا لسد المشرق، ثم لو بسط جبريل الجناح الثاني لسد المغرب، وكأن الكون خلق بلا مشرق ولا مغرب. وجبريل ملك من خلق الله رب العالمين. وبعد كل هذا تعلم أن ربك يحب أن يسمع صوتك، وأنت تناجيه، وأنت تدعوه، وأنت تتضرع إليه تكلمه. المصيبة حركت بك تضرع والرجاء. فيقول الله تعالى: دعوا عبدي فإني أحب أن أسمع صوته. سبحان الله. فإذا قال العبد يا رب، قال الله تعالى: لبيك عبدي وسعديك، لا تدعوني بشيء إلا استجبت لك، ولا تسألني عن شيء إلا أعطيتك. إما أن أعجل لك ما سألت، وإما أن أدخر لك عندي أفضل منه، وإما أن أدفع عنك من البلاء ما هو أعظم من ذلك. الله يحب أن يسمع صوتك. إن عظم الجزاء من عظم البلاء، وإن الله تعالى
إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. حتى إن أهل العافية يوم القيامة الذين لم يبتلوا يودون حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم كانت تقرب بالمقاريض في الدنيا. أهل العافية إذا قامت الساعة الذين لم يبتلوا، فإذا نظروا إلى أهل البلاء ورأوا الجزاء العظيم الذي يعطيه الله لأهل البلاء الصابرين المحتسبين، يود أهل العافية لو أن لحومهم قد قربت بالمقاريض. تنصب الموازين يوم القيامة كما قال علماؤنا، فيؤتى بأهل الصدقة فيوفون أجورهم بالموازين، ويؤتى بأهل الصيام فيوفون أجورهم بالموازين، ويؤتى بأهل الصدقة فيوفون أجورهم بالموازين، ويؤتى بأهل الحج فيوفون أجورهم بالموازين، ويؤتى بأهل البلاء ويؤتى بأهل البلاء فلا ينصب لهم ميزان ولا ينشر لهم ديوان، ويصب عليهم الأجر صبا بغير حساب. أهل الصلاة ينصب لهم ميزان فيوفى أجره بالميزان، وأهل الصيام وأهل الحج والصدقة إلى غير العبادات تنصب لهم الموازين ويوفى كل واحد الأجر بالميزان. أما أهل البلاء الصابرون المحتسبون فلا ينصب لهم ميزان، هؤلاء خارج القاعدة، ولا ينشر لهم ديوان، ولكن يصب عليهم الأجر صبا بغير حساب. من الذي يصب؟ رب العالمين. حتى يتمنى أهل العافية في الدنيا لو أنهم كانت تقرض أجسادهم بالمقاريض، لما يرون ما يذهب به أهل البلاء من الثواب والفضل. وهذا مصداق قوله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. روى الطبراني عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ود أهل البلاء أنفسهم حين يعاينون الثواب أن أجسادهم أو جلودهم أو لحومهم كانت تقرض بالمقاريض لما يرون من الثواب. عباد الله، اتقوا الله رب العالمين، احمدوا الله على ما أصابكم. قدر الله نافذ نافذ، لأن ملك الملوك جل وعلا أول ما خلق القلم قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما صعد في رحلة المعراج سمع صرير الأقلام، فلما سأل جبريل قال: ما هذا يا أخي يا جبريل؟ قال: يا رسول الله، هذه مقادير العباد تكتب. فقدر الله فيك نافذ نافذ وإليك نازل نازل، فيجب عليك أن تحسن استقبال أقدار الله رب العالمين. إذا أصابك الله بالمرض فاصبر، ثم ارضى، ثم اشكر الله على هذا المرض، واعلم أن كل أنة أو كل ألم أو كل شدة تصيبك أو كل وهن هذا يكفر خطاياك تكفيرا ويغسل ذنوبك غسلا. فقد إذا صبرت واحتسبت ثم تأتي يوم القيامة ويصب الله عليك الأجر صبا صبا، لأنك صبرت بما قدر الله. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وصل على محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.